السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ اموركم هانيه؟ كيكة ديال الدقيقة 90 وكتوجد في رمشه عين، واعرة وغزاله وديال تحميرات الوجه. البنات باقا سخونه، قلبتها من ال moule ديالها باش تبرد، كتجي واعرة ومعلكه وبمقادير بسيطة. داكشي اللي في الدار ديالنا وجدنا به الكيك، يعني على غفلة. هنا ما عولاش البنات نصور لكم، ولكن ولادي تشهاو كيكه، قلت علاش ما نصورهاش، يعني كيكة مزروبه. شوفوا البيضات طاحت ليا بحق ماشي كاملة، عندي تما ثلاثة د البيضات وقبيصه ديال الملحه، كاس ديال السنيده ديال السكر ديال العنبه، القياس ديال العنبه. البنات كما قلت لكم ما عولاش غنصور، كنت دايرة ال live حتى ولادي تشهاو كيكه، نوض كندير في كيكة وقلت لهم ضروري خصني نصور، يعني ما موجداش حتى البلاصة اللي نخدم فيها. وهذا على غفلة، الحاجة اللي على غفلة راه كتجي واعرة. صافي تما درت داك الكاس ديال سنيده والقويصه ديال الملحة، راه ما تصورش بحق راه كانت باينه. وكنخلط غير بالطراب اليدوي، يعني ما نخلطش كاع Moulinex، الخلاط كهربائي او الطراب كهربائي، يعني غير بيديا الطراب اليدوي. كتجي كيكة يا سلام. كاس ديال الزيت العنبه، نفس الكاس ما وسختش كاع الكيسان، يعني كاس واحد خدمت به. خويت السكر، خويت الزيت، غنخوي كاس ديال الحليب. الحليب يكون يعني مخرجينه من قبل على الثلاجة، من الثلاجة، يعني يكون سخون ما يكونش بارد. الا جبدتوه بارد من الثلاجة ما تخدموش به، خليوه حتى يدفى شي شوية، ياخذ الحرارة ديال المطبخ عاد خدموا به. صافي وغنخلط تما داكشي بالطراب. صافي وغنبدا نزيد في الدقيق ديالي. الدقيق البنات انا هنايا كما قلت لكم ما عولاش غنصور، يعني كيكة جات على غفلة وتعمدت انا يعني غربلت تما الطحين، وغنزيد هكا غير بهاد الباله هكا صغيرة هذه اللي كنهزو بها الطحين، باش تشوفوا نتوما شحال البنات كيبغيو يديروا كيك، ولكن خصهم ضروري يكون بالعبار، ما يمكنش واحد النهار يكون بالعبار، خصك تخدمي عينك ميزانك، يعني ساهله القضية. شوفي معايا كيفاش غيكون الكيك والقوام ديالو. غنبقى نزيد في الدقيق حتى كيتقاد ليا الكيك، ما كيكون ثقيل ما كيكون خفيف. هنايا كنزيد جوج الخمارات من فئة 7 غرام او 8 غرام وكنخلط تما. هنا ضرب شوية ديال الفلاش. صافي هنايا راه كنخلط وكنشوف واش باقي خصني الدقيق، راه باقي غنزيد. هكا حسن البنات انك تجيبها الفرصة، ما كيكونش حنا كنكونوا في شي بلاصة باغي نوجدوا شي حاجة، و مثلا الانسان سافر مشى شي كرا شي دار شي مخيم شي حاجة، بغيتي تصايب شي كيكة شي حاجة، الفران هو عندك كلشي عندك، ولكن خصك الكيسان باش تعبار، خصك هادي. لا، ها حنايا غنديرو كيكة ديالنا بلا ما نعبرو. هنا راه كان نخلط ديك الكيكه وكنمسح، انا ما كيعجبنيش الروينه حدايا، وهذا واخا ما عولاش غنصور. هنا راه كنخلط وكنزيد في الدقيق، وانتم غتشوفوا كيفاش غتكون في الاخر كيكة معلكه. البنات بداكشي اللي عندي في الدار وجدت كيكة ديالي، يعني ما شريت حتى شي حاجة من الزنقة. هنا راه باقا غنزيد واحد شوية ديال الدقيق، واحد شوية ماشي بزاف، هانتوما غتشوفوا، حيت كيكة الا كانت خفيفة ما كانش فيها الدقيق الكامل يعني كتجي كتهبط، الا كانت خفيفة راه كتهبط في الفران، كانت ثقيلة راها كتطلع وكتبقى مدقصه، كتبقى من داخل مدقصه وثقيله ديك الكيكه، ماشي منفوشه كتجي وفتيه. صافي هنايا من بعد ما خلطت الكيكه ديالي نحيد الكيكه على جنب، وغنجيب واحد الطبيصل، واحد عندي كاس ديال الزبيب صغيور، ديروا نتوما اي كاس والمهم يكون صغير، او 4 المعالق يكونوا كبار ديال الزبيب، وفزقوهم في الماء، غسلوهم مزيان وفزقوهم وخليهم واحد شوية وصفيهم وردوهم في داك الكاس. بغيتو ديروا 4 المعالق ديروا بالمعلقه اللي بغيتو. تفاحة رانا قشرتها ونقطعها هنايا صغيرة، كتجي البنات مع الزبيب كتجي واعرة، كتجي زوينة، غير جربوا هاد الكيكه هادي. صافي نقطع داك، كنزرب على داك التفاح وغنعصر عليه واحد شوية ديال الليمون، غير واحد شوية هانتوما شوفوا باش ما يكحلش، غير شوية. صافي غنزيد عليه تما داك، كنخلطو بيدو، غنزيد عليه داك الكاس ديال الزبيب، غنزيد عليه واحد الخنيشه ديال vanille باش كننكه داك التفاح والزبيب. صافي وغنخلط بيديا كيكة كما قلت لكم بلا نوايا، نط كنوجد في كيكة. قلت هاد الكيكه هادي ما صورتهاش للبنات، يعني ما حطاش انا في القناة. صافي قلت صافي خصني ضروري نصورها. انا كملت هنايا، جبت هاد ال moule، هذا moule عادي، تقدروا ديروا اي moule نتوما بغيتو. شوفوا القوام كيفاش كيكون د الكيكه البنات، يعني فحال هكا خيط واحد كتهزوا يديكم وكتخويوه. الكيكه الا كانت كتقطع راه ما عاد تصدقش ليكم. هنا رانا كنخدم حتى انا بالزربه، حيت راه حتى الدقيقة 90 كما قلت لكم. صافي خويت واحد شوية تما من الخليط ديال الكيكه، وغنجيب داك الزبيب والتفاح وغندير واحد الطبقة بحال هكا، وغنزيد نخوي ديك الكيكه، وغنزيد صافي. وداك شوية اللي غيبقى ليا ديال الزبيب والتفاح غنديرو من الفوق. والفران راه عندي كيسخن، كتاخذ معكم واحد 45 دقيقة كتكون واجدة، الساعة الا ربع. تشموا الريحة ديالها وكتخرجوها، راها ساهله هاد الكيكه هادي وكتجي معلكه. صدقوني الا جربتوها يعني غتحماقوا عليها، ومكونات بسيطة يعني ما شرينا حتى شي حاجة من الزنقة. صافي هنا راه عندي راه طيب، وملي طيب نرجع معكم. ها هي هنا من بعد ما طابت البنات، ما نزينوها حتى بشي حاجة، ما عندهنوها حتى بشي حاجة، ان هي مزينة راسها براسها. هانتوما تشوفوا هنا راه باقا سخونة وتقلبت. صافي ال moule رانا دهنه بالزبده ورشها بالدقيق. شوفوا كيفاش كتجي البنات، كتجي خطيرة هاد الكيكه هادي. ما نعاودش لكم كيفاش كيجي المذاق ديالها من داخل، داك الزبيب مع التفاح مع ديك ال vanille كيعطي واحد النكهة واعرة. وحنا وجدنا كيكة ديالنا، يعني تشهيتو شي حاجة نوضوا البنات. هنا راه باقا سخونة، قطعتها نخليها تبرد. المهم البنات هادشي اللي كاين، كيكة على غفلة. ما تنساوش البنات اللايكات، ما تنساوش الاشتراك، ما تنساوش ال partage، الكومونتيرات. كنموت عليكم، كنحماق عليكم. هادشي اللي كاين، من يكون شي فيديو هكا كما كان انا غنحطو لكم. وبسلام عليكم، تهلاو في راسكم.